أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله.
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم. الله سبحان الله. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. تنزيل الكتاب من وقابل التوب